السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ميس ريهام فؤاد، والنهاردة هنتكلم على صوت جديد من الحروف المتحركة وهو صوت حرف ال O. ممكن ترجعوا للفيديوهات على قناة اليوتيوب ميس ريهام فؤاد، هتلاقوا صوت حرف ال A وصوت حرف ال E. صوت حرف ال O بيتنطق وو. تعالوا نتكلم عن الحروف وكل حرف معاه صوت حرف ال O. حرف ال B مع حرف ال O يتنطق وو. حرف السي مع حرف الأو يتنطق كو. يلا نكمل مع بعض. دو، فو، جو، هو، جو، كو، لو، مو، نو، بو. وحرف البي بطلع فيه هوا. بو، كو، رو، سو، تو، فو. حرف الدبليو بنطق و، ومع حرف الأو نطق وو. وو، يو، زو. تعالوا نقول تاني الحروف مع بعض. بو، كو، دو، فو، جو، هو، جو، كو، لو، مو، نو، بو، كو، رو، سو، تو، فو، وو، يو، زو. يلا هات ورقة وقلم مستعد عشان هنكتب كلمات مع بعض. عايزين نكتب كلمة اسمها not. نو، ت، ت هو صوت حرف التي. not. not. not يعني لا. الكلمة اللي بعديها dot. يلا ننطق سوا. دو. دو اللي هي حرف الدي. دو. ت، ت اللي هي حرف الت. التي. دوت. دوت يعني نقطة. الكلمة اللي بعديها موب. يلا اكتبها انت. موب. مو ب. يا ترى كتبتها كده؟ مو ب. ب. موب. الكلمة اللي بعديها هي كلمة got. got. جو. ت. ت. got يعني يحصل. got. يلا ننطقهم تاني. not. dot. موب. got. وده صوت حرف الأو. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير واستنوا الفيديو الجديد.